الله الرحمن الرحيم. أما التمرين سيدها نسيت تمارين الشغل والطاقة الحركية. التمرين كيقول لي ينطلق جسم اس كتلته ام نعتبر نقطيا بدون سرعة بدئية من نقطة A تحت تأثير قوة F ثابتة تطبق عليه فقط بين A و B، لأن هذه القوة F تمثل الشكل أن المسار في الأول ما بين A و B أفقي، من بعد كي قوس هنا في النقطة A سي هنا، من بعد كي قطعة د وكيبدا قوس أو الأفقي. هنا هذا هو المستوى الأفقي، هنا هذا هو الشعاع ديال هاد المسار هذا. هنا هاد الزاوية هادي سموها ألفا زيرو على ما كنظن، وهذه ألفا كلها من هنا ألفا. إذا هذا الشعاع آغ. الآن نقارن بين هاد الجزء أ بي، جسم اس كيتحرك تحت تأثير واحد القوة اف هي هادي أفقية. قالك فيتحرك طول المدار أ بي سي ديال يصل إلى النقطة أو بسرعة منعدمة. إذا في أو تساوي 0 متر سكون موان زي هكا. نعتبر الاحتكاكات مهملة. إذا الاحتكاكات مهملة هذه معلومة مهمة. أ بي جزء مستقيمي أفقي، بي سي قوس دائرة، سي دي جزء مستقيمي هذا مستقيم، و دي أو قوس من دائرة. شعاعها ار. معطيات عندنا الكتلة ام كتساوي 5 كيلوغرام، إذا ام تساوي 5 كيلوغرام، و ار كيساوي لنا 1.5 متر، و أ بي كتساوي 0.75 متر. ناخد المعطيات ديالنا، ألفا زيرو 15 و ألفا كتساوي 3، ألفا زيرو كتساوي 15 درجة. أولا باستخدام مبرهن الطاقة الحركية بين بي و أو، بين بي و أو أوجد تعبير سرعة مركز قصور اس عند مروره من النقطة بي. باستخدام مبرهن الطاقة الحركية بين بي و أو أوجد تعبير سرعة مركز قصور اس عند مروره من النقطة بي، احسب قيمتها. إذا تطبيق مبرهن الطاقة الحركية، أولا قبل ما نطبقو مبرهن الطاقة الحركية ما بين بي و أو خصنا نجرو القوى. إذا خلال حركة الجسم بين بي و أو يخضع ل بي وزنه و آر تأثير السطح، تأثير السطح، والقوة اف قالولك بأن خلالها فقط بين أ و بي، إذا ما بين بي و أو كتلغى. إذا حسب مبرهنة الطاقة الحركية شنو غنكتبو؟ الشغل ديال بي نكتبو دلتا أس سي، إذا أس سي ما بين بي و أو، إذا أس سي في الموضع أو ناقص أس سي في الموضع بي اش كتساوي لنا؟ تساوي لنا الشغل ديال بي داير الشغل ديال آغ. إذا لدينا الفي أو كتساوي 0، هذا كيعني بأن الطاقة الحركية في الموضع أو غتكون كتساوي 0، و تماس بدون احتكاك، يعني احتكاكات مهملة. هذا كيخلي لنا الشغل ديال آغ غيكون كيساوي 0. علاش؟ لأنها غتكون عمودية على السطح. نطلب منا الآن تحديد أوجد تعبير سرعة مركز القصور. إذا التعبير ديال في عند الموضع بي، باش غتصبح هادي غتمشي وهادي غتمشي، غتبقى عندي ناقص 1 على 2 ام في بي وسيغما كتساوي لنا الشغل ديال الوزن بي. إذا الشغل ديال الوزن كنت كنشوف واش الجسم صعد ولا نزل. إذا الموضع أو مرتفع على الموضع بي، إذا غتكون ناقص ام في جي في اش. وشنو هي اش؟ اش هي الفرق الارتفاع ما بين الموضع أ والموضع بي. إذا هذا الارتفاع هذا هو اش. إذا غتختزل ام مع ام، والناقص غتمشي مع الناقص،
إذا هادو الجوج نطلعو الفوق، إذا غتلقاو بأن في بي أو كاري كتساوي لنا جوج جي اش. إذا نحيد المربع وغندير جبر. قالك احسب قيمتها. إذا تطبيق، إذا مازال هنا دلالة هاد اش خصنا معروفاش عندنا، خصنا نشوفوها بدلالة شي حوايج اللي عندنا معروفين. إذا مازال، إذا نحدد تعبير اش. إذا اش هو هذا. إذا ماشي شي مسافة اللي عندي معروفة، ولكن عندها علاقة بواحد الزاوية اللي عندي هنا، إذا راه ثبتو في هاد المثلث هذا. هذا هو المقابل لهاد الزاوية هذه. هذا المقابل لهاد الزاوية هذه. أولا إلا ما هاديكش غتجيو هذا، راه هو هذا هنا. هذا هو هذا. إذا هذا اش كيمثل بالنسبة لهاد الزاوية ألفا زيرو؟ كيمثل المحاذي ديالها، يعني واحد من الأضلاع. نقول معايا هنا، شوف معايا هنا في هاد الزاوية هادي، هاد المثلث، هاد اش هي المحاذي الزاوية ألفا زيرو. هاد ألفا زيرو هذا المحاذي ديالها. هذا شنو غيكون كيساوي؟ كيساوي الوتر. الوتر هو الضلع هذا، إذا كيساوي الشعاع. إذا الوتر هو هذا في الكوسينوس. إذا اش كتساوي لنا ار في كوسينوس ألفا زيرو. إذا في بي تصبح هي الجذر ديال جوج في جي في ار في كوسينوس ألفا زيرو. تطبيق عددي، في بي غتصبح هي الجذر ديال جوج في جي شدة الثقالة. شوفوا واش عطاوها لنا في التمرين، عطاوها لنا في نهاية التمرين 0.8 في ار الشعاع راه عطاوه لنا 1.5 في كوسينوس ألفا زيرو اللي هو 15 درجة. إذا درتو التطبيق العددي ديالكم غتلقاو بأن ضد غتساوي لنا 5.33 متر سكوند موان زان. هذه قيمة السرعة ديال الجسم عند النقطة بي. الآن قال لنا السؤال الثاني، احسب الشدة اف، يعني بهذه القوة المطبقة على الجسم ما بين أ و بي. إذا شدة القوة اف هنا ما عنديش شي معلومة، نختار السرعة في الموضع بي والسرعة في الموضع أ. نشوف واش عطاوها لي. كتحرك بدون سرعة بدئية. إذا نعتبر نقطيا بدون سرعة بدئية من النقطة أ. إذا حسبت في أ كتساوي صفر. إذا عارفين السرعة هنا، وهذه الفيرب حسبناها، وعارفين القوى اللي كيخليها الجسم ما بين هاد الموضعين أ و بي. إذا نقدروا نطبقوا منها الطاقة الحركية. إذا غندير نفس المسألة. إذا خلال السؤال الثاني الآن تحديد اف. إذا خلال حركة الجسم بين الآن النقطة اللي غناخدهم هما أ و بي يخضعوا لي بي وزنه ار تأثير السطح و اف القوة المطبقة عليه. إذا شالوها لنا تما، واش شي خيط كيجرو ولا شي. إذا حسبوا بهاد الطاقة الحركية شنو غادي يكتبوا؟ أس فين من هنا إذا غيمشي من أ لبي. إذا الموضع الآخر هو بي. إذا أس في الموضع بي ناقص أس في الموضع أ كتساوي الشغل بي زائد الشغل ا زائد الشغل ديال القوة اف. إذا لدينا في أ هنا بدون سرعة بدئية ينطلق من النقطة أ. إذا أس في الموضع أ يكون كيساوي صفر، والتماس بدون احتكاك. إذا الشغل ار كيساوي صفر. هنا غنزيدو. إذا نمثل القوى هنايا، إذا بي هي هذه و ار هي هذه من هنا الفوق. إذا بي حتى هي رأسية وسطح أفقي. إذا غتكون عمودية على السطح، وديما أن سطح أ بي أفقي، فإن بي عمودية على أ. إذا الشغل ديال بي ما بين أ و بي كتساوي لنا صفر. إذا هادشي كله نعوضو في العلاقة اللي عندي الفوق باش هو كي غتصبح. إذا هنايا أس بي واحد على جوج ام في بي أو كاري ناقص صفر كتساوي لنا الشغل بي هو صفر زائد الشغل ار صفر زائد اف سولينا دي ار. إذا واحد على جوج ام في بي
مربع كتساوي لنا الصفرات يمشيو هادي كيديرو بحالهم. إذا اف في ا بي الكوسينوس ديال الزاوية ما بين اف و ا بي. إذا من خلال الشكل اف و ا بي باين بأنهم متوازيين. هنا نبقى نشوفو هاد الملحة واش عندهم نفس الملحة ولا متعاكسين. إلا كان عندهم نفس الملحة الزاوية ديالهم تكون هي صفر، وإلا كانوا في الحالة ديالهم متعاكسين الزاوية تكون هي بي يعني 180 درجة. إذا هنا اف لهاد الجهة و ا بي حتى هي لهاد الجهة. ها ا بي إذا متوازيين عندهم نفس الملحة الزاوية تكون هي صفر. اف ا بي كوسينوس صفر. إذا كوسينوس صفر هو واحد كتساوي اف ا بي. هادشي واحد على جوج في زد بي و كار. إذا اف هاد نقسم على هاديك هنا راه تصلح هي ام في زد بي و كاري على جوج ا بي. تساوي لنا ام كتلة ديال الجسم إذا هي 5 في زد بي 5.33 حسب هاد السؤال السابق على جوج. المسافة ا بي هي 0.75. إذا النتيجة غتلقاو بأن اف كتساوي لنا 94.7 نيوتن. سؤال 3 الآن بعد توقفه في النقطة أو. إذا قلنا الجسم غيوصل النقطة أو غيتوقف. يعاود الحركة ديالو نحو النقطة بي. إذا كيولي كينزلق نحو بي. نبين أن تعبير في دي السرعة عند النقطة دي يكتب على الشكل التالي. إذا عطاوكم في دي تما نبينو التعبير. إذا نبين أن في دي شنو كتساوي الجذر ديال جوج جي في ار جوج جي في ار عامل كوسينوس ألفا زيرو مور كوسينوس ألفا. نبينو التعبير ديال في دي هو هذا. إذا هنا طلبوا لي السرعة في هذا الموضوع. إذا نحاول نفكر مبرهنات الطاقة الحركية. أنا في هذا الموضوع هذا ملزم أنني ناخدو في دي لأنه هو اللي خصني نلقى التعبير فيه. إذا خصني ناخد شي نقطة واحدة أخرى قريبة لهاد النقطة هادي وتكون عندنا معلومات فيها عارفين السرعة فيها. إذا في سي ما عارفينهاش في سي ما معروفاش ولكن في او معروفة ها هي صفر. إذا ناخد او ما بين او و دي لنطبق ثلاثة نبين أن في دي كتساوي الجذر ديال جوج جي ار كوسينوس ألفا مور كوسينوس ألفا زيرو. إذا خلال حركة الجسم بين او و دي يختار هذا الأخير لي. إذا خلال الحركة ديالو هنا كيختار الوزن ديالو بي و ار تتر صح. إذا حسب مبرهنة الطاقة الحركية مكتوب. إذا أو سي شكون هو الموضع الأخري؟ إذا غيمشي من أو لدي من أو لدي. إذا غندير الأخرية أو دي ناقص أو سي في موضع أو كتساوي لنا الشغل ديال بي ما بين أو و دي زائد الشغل ديال ار بين أو و دي. إذا الشغل هادي مقسومة على ديما في دي كتساوي صفر. هذا كيعني بأن أو سي في موضع دي غتكون حتى هي كتساوي صفر و ار عمودية على أو دي لأن التماس بدون احتكاك. هذا كيعني بأن الشغل ديال القوى ار ما بين أو و دي غيساوي لنا صفر. إذا العلاقة شنو غتصبح؟ هنا غتصبح عندي صفر ناقص واحد على جوج ام في في او و كاري. هنا عفوا إذا هذا ماشي في دي. إذا في او هي المعادلة. إذا في او هي المعادلة. إذا في او كتساوي صفر. إذا هذه كتساوي صفر. إذا هنا غتولي عندنا علاقة هنا فماشي هذه كتساوي صفر. إذا واحد على جوج ام في دي مربع ناقص صفر كتساوي لنا الشغل ديال بي. لأن هنا الجسم مشى من البلاصة الفوق البلاصة لتحت غيكون الشغل ديالو هو ام في جي في اش بريم زائد صفر. إذا غتولي عندنا هاد الصفر مع غيمشيو بحالهم.
إذا شنو هاد ام غتختلف مع هاد ام، إذا داك الجوج نديوها للجهة الأخرى. إذا في دي أو كاري تساوي لنا جوج جي في اش بخيم. إذا في دي كتساوي لنا جوج في جي في الجذر، تساوي الجذر ديال جوج في جي في اش بريم بنحدد تعبير اش بخيم. إذا اش بريم شنو هو؟ هو الارتفاع ما بين الموضع او والموضع دي. إذا هاد الارتفاع هذا الشيء هذا هو اش بريم. إذا شنو بالكم هاد اش بريم هذا اللي عندكم هذا شنو هو؟ هو داك اش اللي شفنا قبيله، هاد اش نقص منه هادي. الحل كاين في التبيانه. إلا درتو التبيانه مزيان غتبان الامور، إلا ما تصمتش التبيانه مزيان ما يبقاش داكشي واضح. إذا هاد المساحه هنا باش ميبقاش عندنا هاد الزحام، وغنعاود التبيانه راه فيها الحل. هذا هذه حتى هي من هنا حتى لهنا هذا هاد الزاويه هي الفا زيرو، ومن هنا لهنا هي الفا. إذا قد شنو هي اش هي فرق الارتفاع. إذا هي هذه هي اش بريم، وهذه هي اللي شفناها قبيله بأنها اش، وهاد المسافة هذه نقدر نسميها مثلا دي. اش كتلاحظو تما؟ إذا داك اش بريم شنو هي؟ راه هي اش هذا ناقص هذا ناقص دي. إذا هذا تبع معايا مزيان. إذا هذا هو الضلع المحدد هاد الزاوية هذه. إذا خديتو هاد الزاوية هذه الفا زيرو، الضلع المحدد هذا راه الضلع المحدد ديال هذا شنو غيكون كيساوي؟ كيساوي الوتر اللي هو نضرب في الكوسينوس ديالها. إذا كتساوي لنا هاد اش غيكون هو في الكوسينوس ديال الزاوية الفا زيرو اللي هو المحدد ديالها ناقص دي هذا. إذا دي شوف معايا هاد المثلث هاد الزاوية الفا، هاد الزاوية الفا، إذا هذا مع هاد الزاوية. إذا في هاد المثلث هذه هي الزاوية الفا زيرو. إذا هاد الضلع هذا اللي سميتو هاد دي هذا راه هو المحاذي لهاد الزاوية هذه الفا زيرو. إذا شنو غيكون كيساوي؟ يساوي الوتر ديالها في الكوسينوس ديالها نيت. إذا الوتر اللي هو في الكوسينوس ديال الفا هاد الكبيرة هي الفا ماشي الفا زيرو، الفا. إذا ناقص هذا في كوسينوس الفا. إذا هنا نعمل غتولي هي كوسينوس الفا زيرو موا كوسينوس الفا. إذا عوضنا هنايا في دي شنو غتصبح؟ هي الجذر ديال جوج في جي في كوسينوس كوسينوس ديال الفا زيرو. إذا ماشي هنا نبين أن كوسينوس الفا زيرو موا كوسينوس الفا زيرو موا كوسينوس الفا. إذا هذا هو التعبير. هنا كنخصنا الفا زيرو موا كوسينوس الفا. إذا هذا هو التعبير. وقلت بأن الحل كيكون في التبيانة خصكم تركزوا مزيان وتحاولوا تشوفوا داك المسافة اللي غتحدوها واش عندها علاقة بالسينوس ولا بالكوسينوس، يعني بطريقة واحدة أخرى واش هي المقابل ديال الزاوية ولا المحاذي ديالها.